السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم قناة كتاب، واليوم جيت وجبت لكم مقروط السنيوة. شوفوا ساهل وبنين بنين بنين. اي وحده ما تكونش تعرف للمقروط نهائيا هذا راح ينجح لك 100%. نبدا بسم الله في المقادير. عندي 3 كيلات سميد متوسط، والسميد ما يهمش النوعيه تاعو لاخاطش راح يجي في سنيوه يسمى ما راح يميل لكم، ما راح يتخسر الشكل، ما حتى حاجه متهنيين. درت نص كيلة تاع فارينة من غير تكون معمره فانيلا، والملح في كل كيلة نديرو شويه ملح باش ما يجيناش صامت المقروط تاعنا. وكيلة فايضة تاع ليدان. انا درت السمن وزدت له واحد 3 مغارف 4 مغارف زيت، ونبسس في يديا. نبسو مليح، راح تدينا هذيك 5 دقائق حتى ل 10 دقائق وانتم تبسو فيه باش يدخل ليدام الدهان في السميد ويعطينا نتيجة مليحة. مور ما بسسنا السميد تاعنا مع الدهان مليح، نروحو نغطيوه ونخليوه يريح واحد ساعة ونص، زوج، كيما تحبوا تبيتوه بيتوه، النتيجة احسن. وشنو هذه المقروط اكسبريس. هنا عندي 600 غرام تاع كاوكاو. انا ما نحمصش الكاوكاو في المقروط، سواء مقروط شارك هذوما كامل ما نحمصش فيهم الكاوكاو. عندي 150 غرام تاع سكر ومغيرفة تكون معمرة لافاني، ونروحو نرحيوه ونروحو نشمخو الكاوكاو تاعنا بالمزهر. هنا بعد ما طحنتو درت له قشور القارص. اللي ما عندهاش قشور القارص دير لاروم تاع القارص عادي، ودرت لاروم تاع اللوز، ونروحو نشمخوه بالمزهر. انا شمخوه برك، ماشي كيما انا رحت عجنته نسيت روحي قعدت نعجن فيه. هنا غير شمخوه برك ابان شغل كون حديرو تاع البقلاوه، شغل حديرو البقلاوه هكاك، غير شمخوه برك ما تعجنوش. هنا مور ما ريح لي السميد تاعي بعد ساعه وشويه نروح ندير كيلة تاع مزهر. انا نعجن غير بالمزهر، ما ندلوش الماء باش تعطيني هذيك الريحه. درت كيلة وخليته يريح، خليه يريح قسم ما يشرب هذاك الكيلة تاع المزهر. ورحت ليه شفتو بلي شربو كامل، زدت له المزهر. شوفوا هنا درت الكويرة وقلع. هنا ما تفتتليش وشنو بعد ما ريحت لي تفتت، ونخلوه يعاود يريح. كي عاودت وليت ليه شتو زاد شرب. عندي السميد تاعي يشرب. نتوما ديروا كيلة وشوفوا. زدت له شويه مزهر وعجنته. ما تعجنوش غير بصباحتيكم هكايا، هكا كيما راني ندير غير بصباحتيكم. بعد ما زدت خليته يريح رحت نقسم العجينه، والصراحه هذه العجينه درت لي الطبقه السفليه برك صافي. رحت عاوز درت نفس الكيلة، عاودت درتها خطره الدوزيام لاخاطش السنيوه تاعي جايه كبيره بزاف. نتوما اذا درتو في سنيوه صغيره راح تجيكم سوا هذه الكيلة. اقسمت كيلة اللي خدمتها درتها من تحت، والكيلة هذه درتها من فوق. رحت درتها في السنيوه طاليتها بيا. فوالا راني نسقم فيها. سويت لها السطح تاعها ونروح ندير لها هذاك الحشو اللي خليته ثاني يريح. بعد ما ستفت الحشو رحت درت له الطبقه الفوقانيه كيما راكم تشوفوا. حطيتها عشوائيا من بعد نبدا نسقم فيها. بلاطيتها بلاطيوها مليح مليح.
نسوي لها السطح تاعها بالكوبات. ما عندكمش كوبات ديروا غير بالمغرفه هكايا، المهم ليسيو الحاله وخلاص. هنا راني ليسيتها مليح مليح كيما راكم تشوفوا. وهنا عندي المساعد الصغير، عندي هذا الطابع تاع الشهدة تاع بكري. يعني كل حال درت الطابع الوردة، ولكن ما نقطعوش على حسابها، لاخاطش لو كان نقطعو على حسابها تجيني الحبة بزاف كبيرة. دي نكمل نطبع كامل المقروط تاعي بهذا الطابع تاع الشهدة، ونروح نقطعو على حساب. عندك 3 اصابع نديرو نقطعو كيلو 3 صباحتين وقطعي. ما عندكش الطابع تاع الشهدة هذايا، حكمي كاس وطبعي، ديري دويرات ويجيك الشكل. هنا بعد ما كملت كيلت 3 صباحتين راني نقطع فيهم كيما راكم تشوفوا. قطعتهم مقروطات، تحبوهم مربعات تحبوهم كيما تحبوا نتوما. سيو تقطعوهم صغار لاخاطش الحبه حتجيكم عاليه شويه. بعد ما قطعتهم مقروطات رحت درت لهم حبه لوز ونروح ونطيبوه. بالنسبه للطياب تاعو خلوه يطيب حتى تشوفوا الحواف حمار ومليح. وهو سخون نجبدوه، كي نجبدوه نعسلوه والحسيله تكون بارده. هذه الحسيله راني خدمتها، راح نخلي لكم رابط الوصفه اسفل الفيديو اللي حابه تخدم بيان سور. واللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس باش يصلكم كل جديد. وما تنساوش تضغطوا على زر لايك للدعم. وهذه هي كانت الوصفه تاعنا نهار اليوم، مقروط السنيوه ساهل خفيف ظريف ويوجد ليه مع كاس لاتاي في العيد. واش نقول لكم، صحتكم وشاهدكم في الجنه ان شاء الله. وهذه هي النتيجه النهائيه، ان شاء الله يكون يعجبكم. والسلام الى الوصفه القادمه ان شاء الله. وكاش وصفات محبين تشوفوها على القناه ما تنساوش تكتبوا لي في التعليقات. الى اللقاء.